وتبارك الله فيكم وربي يوفقكم ان شاء الله يا خو. la chaîne هادي الله يبارك. واش راح نحكي لك خويا لازم، دوك انايا عندي 12 سنة وانا ساكن في chambre سيلونه، راك فاهمني. هذه ال chambre تزوج فيها الشيخ بابا، ومن بعد مع الوقت الشيخ شغل تيسع هكذايا بنا شنابر، دخلت تزوجت فيها انايا، ضارب فيها 12 سنة خويا العزيز، فهمني. هيا 12 سنة. 12 سنة recensement والو، كل ما نطلع على دايرة هاد ما تيجوك هاد ما تيجوك ما كاش. مع الوقت حنا من الفوق شغل عندنا، علاش هذه دار وراثه، هذه ما على اسمي انا، ما على اسم بابا، على اسم جدي. قول لي بلاصة وين رانا؟ هذه حنا رانا بني مسوس، حي المسجد خويا العزيز، صحيت. هيا قلت لك خويا العزيز، كي طلعت بنيت زوج شنابر عاونوني رجال كثر خيرهم باش نخاف، parce que ولادي مرضوا لي des bébés l'asthme، وزادوا داو لي choc من الضربة تاع الشتاء هذيك القاصحه، وطاح لي ال plafond تما. فونجيت مع رجال وكدا عاونوني بنيت الشنابر. هيا كي بنيت حب يقول جازت 12 سنة ومعاها هكذا خويا العزيز. ومن بعد باش خرجوا ال recensement طلعوا ليا شافوا زوج شنابر هذوك جديد. داير dossier 2014، 2014، نعم 2014 خويا العزيز. عندي جوج دراري خويا العزيز و troisième في الطريق ان شاء الله. قلت لك جاو شافوني خويا العزيز. هيا ومن بعد انا الخطرة الاولى ما كنتش هنا، deuxième fois عاودوا خرجوا كنت هنايا. طلعت شافت الدار الفوقا تبان لها شغل بالك هي تبان لها شغل حاجة كبيرة، هي ماشي داري خويا العزيز. كاين قلت لك البنات يسالوا العموم ولاد العموم ولا بلا ما نقول لك فاميليا كبيرة تاع جدنا، ما لا اسم بابا ما لا اسمي، وانا ما ديت والو، تسمى ماني نستفاد حتى حاجة من عند الدولة، فهمني خويا العزيز. قلت لها يا اختي انايا 12 سنة كي كنت نعاني انتم وين كنتوا؟ قلت لها الدراري داو لي choc، طيح شوية الشتا يخافوا، يولي يقول لي بابا وقتاش تحبس الشتا، راك فاهمني خويا العزيز. هيا دوكا يا خو واش نقول لك، انا قلت لها اختي كي كنت نعاني انتم ما جيتوش. قلت لها دوكا كي هكذا، قلت لها باك تبان لك انت شغل هذه دار خلاص انا خرجت، ما هي ما كان والو خويا، عندي زوج شنابر خويا العزيز شو وماشي مكملين، تسمع ال ciment هم صوروهم هم على كل حال شافوهم. يا خويا واش نقول لك، انا نطلب من السلطات يا خويا ان شاء الله يشوفوا فينا. انا يا خويا عمي الصغير المازوزي في عمره 55 سنة في بني مسوس، حب يقول رانا les anciens هما راهم يقولوا ضيق ولاد بني مسوس، راك فاهمني يا خويا العزيز. يا خويا انا ان شاء الله توصلوا لنا السلطات ولا والدي اللي كي تاع بوزريعه ولا يجي يشوف ولاد بني مسوس صح، ولاد الحي تاعها. هذا واش نقول لك خويا، parce que رانا مضرارين خويا العزيز بزاف. نكذب عليك انا نخدم agent sécurité خويا، ندي الجملاين، واش راح دير لي خويا العزيز؟ قلت لك الدار هذه هاد الشنابر وكان ماشي رجال يكثر خيرهم على كل حال، والله ما نسكن فيهم. تسمى شافوا حالة ولادي وشافوا كذا وشافوا كذا. على كل حال دوك الحمد لله صح كما يقولوا خرجت من السيلون لل cour، واش نقول لك فاهمني خو، تسمى راني ندور غير تما يا خويا. ان شاء الله يعاونوني يعطوني appartement نحس روحي انسان في بلادي يا خو، ماشي نروح انا نخمم بوطي نحرق ولا، انا ماذا بيا ما نحرقش خويا، نقعد في بلادي ونخدم في بلادي ونعيش في بلادي، راك فاهمني يا خويا. ما من تاع غدوه من غدوه ما من وراثه يا خويا، يدومونديو حقهم ولا ما تلقى روحك برا، تلقى روحك برا. والله يا العزيز كان دوك ندخلك لداخل بالك لو كان يقسموا ويديروا الفريضة هذه بالك تصح لي متر ونص جوج مترات غاشي الله يبارك، عماتي عمومي فاهم. وشحال كاين 300 mètres carrés يا خو، 300 mètres carrés هاي divisée نتاعي، راك فاهمني يا خويا. يا خو انا ماذا بيا كيما نقولوا يا خو يشوفوا لينا، ماشي غير عليا انا ثاني، كاين ناس مضروره يا خو، كاين هنا ولاد الحي صح يستاهلوا يدوا سكنه يا خو. يا خو انا نصيب واحد مضر اكثر مني والله غير نسمح له من قلبي، راك فاهمني يا خويا. انا ماذا بيا يا العزيز لحقوا لنا message للسلطات يشوفوا فينا، حنا يا خو فوطين عليهم يا خويا وقفوا معنا. هذا ما كان، هذا واش نقول لك خويا العزيز يا خو، هذا واش نقول لك يا خو، بزاف والله غير بزاف، والله غير يعجز اللسان عن التعبير يا خويا العزيز، صدقني شغل سفرينا بزاف والله يا خو. كطيح الشتا وليدي غير يقول لي بابا ما تحبش ما تحبش، شغل دا choc من الشتا فاهمني. انا ديت choc في الحملة في 2000، مات لي خالي الله يرحمه في سانتيه باب الواد فاهمني، في العالية كنا نروح، ديت انا عندي déjà des chocs، ولادي دوكا مدين choc. علاش؟ خطره مكسلين شتا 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 حبط ال plafond طاح فاهمني يا خويا. تما انا ديت المراة عند دارهم وطلعت رجليت شوية هكذا، تما سلكت المحال، سلكت المحال يا خو. انا واش نقول لك، انا قلت لك نزيد نعاودها troisième fois ان شاء الله يا خويا العزيز. لحقوا لنا message السلطات يشوفوا ولاد بني مسوس صح ولادها. ماشي اللي جاو البارح ولا البارح سكنوا 10 سنين داو. انا يا اخواني ياك بلادي نسال، ماني ندي حتى حاجة يا اخو، عطوني قبر الدنيا برك خويا العزيز، هذا ما كان.